مسجد مسيح عيسى ابن مريم. ما عم بفهم خيي انا كيف زبطت معكم خيي؟ ما في هيك شيء. يعني لو بلا كلمة المسيح كنت ما فتحت تمي بحرف، بس مسجد مسيح ابن عيسى ابن مريم مش زابطة خيي. مسجد نبي عيسى عملوها، ما خصنا فيكم وما حدا بيقرب عليكم صدقوني. بس مسجد المسيح ابن عيسى ابن مريم كيف زبطت؟ خيي ما في يسوع المسيح، في يسوع المسيح ابن الله الحي. ما عم بفهم انتم كيف تستوعبوا هيدا الشيء خيي. بعدين عيسى ابن مريم ما خص امنا مريم العذراء، ما خصها بهيدا الشيء كله. عم تعملوا انتم الفتنة والقصص اللي عندكم اياها وبتفوتوا المسيحيين معكم بهيدا الشيء. ما خص خيي، ما فيك تفوت مسيح عيسى ابن مريم، ما بتزبط، ما بتزبط بالمرة. فيك تعمل مسجد نبي عيسى وخلصت، بس لا ابن مريم ولا شيء. مريم العذراء ما خصها بهيدي الاسماء اللي انتم كتبتوها. ما فيك تعمل هيك شيء خيي. انت هيك انت عم تتعدى بالكتاب المقدس بتعاليم الرب. انت ما فيك تعمل هيك شيء منك لحالك، ممنوع. مع احترامي لجميع الاديان والطوائف خيي، ما فيك عمول مسجد نبي عيسى، ما خصنا فيك، ما حدا بيفتح من المسيحيين تمهم. بس وقت بنشوف هيك شيء بدنا نحكي، بدنا نحكي، لانه كلمة الحق دائما بدنا نقولها. بحبكم كثير. باسم الاب والابن روح القدس اله واحد، امين.